موطني موطني، الجلال والجمال والثناء والبهاء في رباه، في رباه. الحياة والنجاة والرجاء والهنا في هواك، في هواك. السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير. مرحبا بكم في حلقة جديدة، في عدد جديد من البرنامج تاعنا عقلية ديزاد. خاوتي، البرنامج تاع اليوم خاوتي راح نهضروا فيه على مهنة من المهن اللي نحبها انا ياسر ياسر ياسر. خاوتي، هي المهنة تاع عامل النظافة، وعامل النظافة les hommes. وكما على بالكم خاوتي، حبينا نتعمقوا في الموضوع هذا تاع مهنة تاع عامل النظافة. الحاجة الاولى، احنا تهضرنا مع عامل النظافة بطريقة مباشرة وغير مباشرة، يعني هضرنا معاه directement ولا ب caméra cachée، وحبينا نشوفوا est-ce que المواطنين يتعاملوا معاه مليح، ما يتعاملوش معاه مليح، est-ce que يحترموه، ما يحترموش، est-ce que يخلص مليح لا، هكا باه نوصلوا القضية تاعو، خاطر هو اللي راهو ينظف المجتمع تاعنا، نحبه ولا نكرهه. النقطة الاخرى خاوتي، كيف فتناها رحنا درنا des sonores، خرجنا هضرنا مع المواطنين، قلنا لهم على امكانية الزواج تاع طفله، زعما هكا من انت تزوجي بعامل نظافة. كاين اللي قالت ايه وكاين اللي قالت لا، يعني اللي قالت ايه نحترموها على الشجاعة تاعها، بصح راهو خدام رجال سيدهم اختي، خدام رجال سيدهم، خدام رجال سيدهم، تديه milliardaire milliardaire وما يكونش معك في حل، ما عنده حتى معنى، فهمتي؟ الانسان اللي يلجا لهذه ومش سراق ومش ولد حرام ومش هو انسان طماع في الدنيا هذه، يعني انسان في حل. وكاين اللي قال لك نقبل بعامل نظافة، بالك من côté اخر يهفوا فينا برك بالكاميرا، mais معليش، احنا المهم رانا نحترموا عامل نظافة، نحترموه لابعد الحدود خاوتي. النقطة الاخرى، زيد بعد ما كملنا les sonores درنا caméra cachée، خرجنا لبسنا لباس عامل نظافة ورحنا في المهمة باه نشوفوا التعامل تاع المجتمع، est-ce que صح يحترموا، خاطرك الوعي تاع المجتمع الجزائري ما شاء الله ماشي ويزيد، ماشي ويتحسن، وشفنا ردود افعال تاع المواطنين منا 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 منا، وكانت اغلبها ايجابية. هذه عقلية ديزاد. وين تسكن؟ نسكن ولاية مدية. وقت جيت تخدم هنا؟ ايه. كيف ما تجي؟ لا لا، جيت. المواصلات؟ المواصلات، لا لا، دوك نبات هنايا، دوك راني ساكن هنايا normal. و est-ce que مطالين فيكم حق في الشهرية ولا لا؟ لا لا، الحمد لله. شحال يعطوكم؟ كل واحد كيف، واحد يخلص 3، واحد 31، واحد 32، كاين اللي يخلص 28. يعني و est-ce que الشعب يديروكم مضايقات على كي تكونوا تخدموا ولا الحق؟ كنا مضايقات صح. مثال؟ اذا كاين اللي يسب، كاين اللي يقول لك هاك تجيني فيا، كاين اللي يقول لك هذه الخدمة تاع الليل، كاين اللي كل واحد وكيفاش. ما كانش احترام. ما كاش احترام، الشعب تاعنا ما عندوش كاع احترام. يعني ورسالة للناس اللي ما تحترمش عامل نظافة، عامل نظافة احنا هما اللي نوسخوا، احنا هما الزبالين، وانت راك نظاف، راح ربي يجازيكم ان شاء الله. اعطيهم رسالة ولا نصيحة كيف ما يتعاملوا. يا اخويا، نطلب لهم ان شاء الله ما يرموش هكذا، كل واحد كيفاش، لازم داير لهم بلايص وين نرموا، داير لهم كلش، والشعب ما الله يهديهم ان شاء الله. يا اخي ما نسرقش يا اخي، نخدم بدراعي انا. هذه رسالة من قلب القلب الخوة الخوة ابويا، انت وانا اليد في اليد، كل جدول جدول نديروها. هذه رسالة من قلب القلب الخوة الخوة ابويا، انت وانا اليد في اليد، كل جدول جدول نديروها. عندي message ل la jeunesse، كون كيما ال lion، ديما ديما كي الصيد باين، malgré والو ما كاين، jamais تولي وتمين، مكروه في المحين، jamais تضعف وتبين، jamais تقدر خاين. هذه عقلية ديزاد. كي رزقك ربي بني مني حاجة ولا والو يا اخو، روح يا اخو، والو. السلام ورحمة الله، روح يا اخو، واش كان؟ روح روح، زبال جاي يشري عليا انايا، روح. فهمت justement يا اخو، normal، عزيز عزيز، الله يحفظك، جيت نشوف نشري برك يا اخو. واش خصك؟ الله يرضى عليك، ها اليك justement، هذا واش حبيت نفهمو. مانيش دقيقة يا اخو، تهضر معاه gentiment. ما نبيع ما نشري. تهضر معاه gentiment، ما تخرجش عليه. واش خصك انت؟ ما جيت نشوف، جيت نبيع، قال لي زبال وكذا منه. ما تبيع ما تشري معايا. نشوفوا برك يا اخو، هذا ما كان. ما تخدموا غير مع نسا رجال، ما تخدموش معاهم. كيفاش تعرف كيفاش تهضر مع الناس؟ ما تبيع يا صار كان جيت costume ولا تبيع. معليش يا خو، واش خصك؟ يا خو جيت نشوف يا خو كاش ما خلاص تربح. هضر معاه normal. خلاص معليش، ما والله غير جيت نشوف يا خو واش هضر معاه normal. خلاص يا خو كاين طواب ليها يا خو، كاين طواب عليك. لا حبيت ليها يا خويا، الله يرضي عليك يا خو، اسمح لنا يا خو معليش. هذه عقلية ديزاد. السلام عليكم. يا خو. السلام عليكم. السلام عزيز بيه. انا نبيع ونشري خو. الله يبارك، الله يعاونك العزيز. تربح خو، الله يعيشك. انا نشوفه برك لا حبيت العزيز. والله يعيشك. انا نشوفه يا العزيز خو يا تربح، مانيش حاب دوكا المضاني نخدم مع الناس. تربح خو. علاه يا خو، انا نشوفه برك العزيز، هاك تشوف يا الله خو. يعيشك. انا نشوفه العزيز يا خو. والله انا نبيع ونشري مع الناس. الله يعاونك يا خو، انا نشوفه برك يا خو. علاه يا خو ما يا عجبتكش؟ خو ما نشري ما يشوف نبيع، أو ما يشوف. عندي حتى intérêt معك، روح الله يعيشك. علاه يا خو، بالك حاجة، بالك يجي الرزق، بالك يا خو ما تقدر والله، بالك حاجة الله تعجبني. يعيشك روح يا normal، خليه يشوف. والله يا خو ما علاش يا ما خو. تشوفش روح، مانيش حاب النوض يا خو، روح الله يعيشك. ويشوف. انا نشوفه برك يا خو. علاه يا خو لازم نلبس costume باش نجي نشري يا خو، قاري لك بلي واسمو. انا نبيع ونشري مع الناس يا خو، روح ما نبيعلكش بدراهمك، ما نبيعلكش روح. علاه يا خو، وش بيك يا خو؟ كاع زواوله كاع خدامين كاع نصرفوا على عائلة. انا رايح ما تقلقش روحك يا خو، والله ما فاهم. يروح ما يدير والو ويشوف. علاه تما اللي يخدم في الناتكم ما يشريش العزيز؟ روح خو. لا ماشي هكذا، صح c'est vrai، صح c'est vrai يا خو. يعيشك روح خو. انا نشوفه برك العزيز يا روح خو، خو. ما نبيع ما تشوفش، ما نبيع ما نشري معك، روح. خلاص يا خو، هاني واقف برك يا خو، ما نديرونجيكش، ريح يا خو، ما راني واقف برك يا خو. هاني واقف، الله يرضي عليك العزيز. ها شوف هذا هو يشوف. هاني شوف برك، ها وقالها لك السيد يا خو، الله يبارك، صافي ريح يا خو، ما تقلقش روحك يا خو. السلام عليكم يا خو. انا نشوفه برك، ما خلاناش نشوفه يا خو، انا نساومو كاش ما كدا. يا خو من حقه، عنده دراهم يا خو، يا خو يقدر يشري اسمح ويبيع لي معاك يا حبيبي، خو. اسمح لي حبيبي، ما نشري ما نبيع معاك. وعلاش بصح يا العزيز. خو؟ بصح يا خو من حقه. ماشي هذا الجور اللي يشري ويبيع. لا عنده لا لا يا خو، والله من سبحان الله، حقه، من voilà. حقه يشري خويا العزيز، سبحان الله. خدام عن الشهر يخدم يا خو، ولا معليش، بيشري عليك ما يشري يا خو، ما نشري ما يقدر نبيع. يشري عليك خويا لا يا العزيز. خو، رزق على ربي، يغلبك بالك كاش هكا حاجة. طبعاً يغلبك خويا العزيز، من حقه خو، كي شتو لابس هكا la tenue ولا من حقته. انا خدام يا خو، كملت لا، خدمة، بصح جاي نشوف خدام يا خو. والله غير مازال ما كملت خدمة. خويا العزيز، خويا العزيز. بصح راني نقي وسخك يا خو، راني نقي وسخ الناس يا خو. يا خو يا خو يا خو، اسمح لي يا خو، انت راك تبيع السلعة تاعك هاي عندك، voilà، هو شاري شاري، يا خو. جيت حب نشري يا يشري خو، هذا ما كان. هو من حقه يشري يا خو. voilà. صاحبنا ما نبيع ما نشري معك. يا خو ربي يهديك يا خو، والله غير ربي آمين إن شاء الله يهديك يا خو، معليش، انتم اسمح تحضروا لنا. بالعين يا خو، تحضروا بالعين يا خو، معليش، والله غير اسمح تحضروا لنا. بالعين. هاك تشوف، يا خو ها من يا حقه يشري يا شنو؟ خو، انسان voilà. بسيط يا خو، او خدام هذا يا ما خو، كان يا يا خو خو. او خدام يا خو، من حقه يشري يا أنا خو، ما- تقرتوا ب la tenue. هذه عقلية ديزاد. هذه رسالة بالقلب القلب الخو الخوان ابويا انت وانا. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم بخير. معكم كريم الجانج. اليوم راح كما نقولوا نعالجوا قضية مهمة ياسر ياسر ياسر، هي النظافة والمهنه تاع عامل النظافة، surtout المهنة تاع عامل النظافة في بلادنا. Est-ce que المواطنين يحقروه؟ لا، est-ce que عامل النظافة نسقسوه هو شخصيا est-ce que راهو عايش مليح؟ شوفوا est-ce que يعني تقدر تتعامل معاه، تشريه بالدراهم، يقدر شغل يمارس مهنة التسول، لانه راح للمهنه هذه شريفه بزاف. تبعونا ان شاء الله تعجبكم. انت وانا اليد في اليد كل جدول جدول نديرو. اختي عاونيني برك دقيقة نزل. راح اضرب قدامنا هنا. يرحم والديك اختي، s'il vous plaît عاونيني يا ربي. سمحي لي، عبالي عندك مكياج وكا، انا والله كرهت الخدمة هذه اختي، انا كرهت خلاص، عندي سمانه كرهت. يعطيك الصحة، يرحم والديك اختي. ربي يعاونك. ربي يعاونك، يعطيك الصحة اخو. الله يعاونك يا كرهت يا معليش، ربي معك خويا العزيز. صح، كرهت يا اخو، كرهت اشرب معاه ما كرهت يا اخو. طيحوا لك في الهضرة يا اخي، يقول لك زبال. الناس هذو على يقول لي زبال، انا زبال. انا ما لا ماك زبال، انت كنت باين نقي ما شاء الله، كلاب شوميز. انا هو زبال، راك تشوف لبسك ماشي. انت اللي تنقي شو كيف كيف. لا ماشي هكا. رحت نخطب، قالوا لي ما تزوجش. عندك نحبس خدمة هذه، نسرق ونبيع الزطله، نبيع. لا لا بدناش مش مكتوب ربي. كرهت يا اخويا. كان ما لقاوهاش بيه. مش ما لقاوهاش. كاين اللي ما لقاوهاش. انت راك لاباس بيك، انك تخدم. لاباس بيا، تعرفني انا. واش تخدم؟ خدام شهر. واش تخدم؟ cuisinier. cuisinier. ندير 2 ملايين في الشهر، 2 ملايين. انا ندير. ما نكذبش عليك. ربي يعاونك يا اخوي، بصح ونخدم بصح الصباح العشية. انت مسطور، انا برا تشوفي في الهم في الميسيري. انت اللي راك مقي فينا شوية. ماشي كرهت يا اخي، عندي سمانه الناس كامل طيح لي في الهضرة، هبلوني. طيح لك ما والو، لو كان ريح معاك يطيح لك. يا اخويا يرحم والديك. لا مسيح. معاك حتى باه تخمس معايا مسخ، ما تحبش تخمس معايا. ولا صار عليك. اش قالت؟ انا الزوالي ما قيمة الزوالي. تشوفني هكذا في بصح نحب نلبس، انا ما نخدم على الدار، نخدم على البيت. تخدم على بابك ويماك. ما كرهت يا اخي والله. في عمر 22 سنة صغير. 22 سنة. 22 سنة. كرهت يا بالك كبير. بالك كبير. ايه 22 سنة زاد في 14. يا اخو انا نروح نخطب وحده حبوش يزوجوها لي. في الدار ماني ما عندي والو. خدمة ما يخدموكش. اما نخاف ربي، انا مانيش حاب نخدم الزطله، مانيش حاب نسرق، مانيش حاب. لان شوف دعاوي الشر، احمد ربي كي راك هكذا تخدم ما تدنوش دعاوي الشر. خلاص يرحم. روح جبدي شوية لهنايا. ايوا اختي عاونيني يرحم والديك. سمحي لي انا كرهت والله، كرهت الخدمة هذه. سمحي لي. عاوني عاوني شوي. كرهت والله، كرهت الخدمة هذه. اصبر يا اخي. ها؟ اصبر. كرهتها عياتي، ما نخلصش مليح والناس يطيحوا لي في الهضرة. عياتها. الله يعاونك، انا شو نقول لك يا اخي؟ ها؟ عاوني في هذه شوي. يعطيك الصحة. نعاونك ماشي، كم نعاونك؟ ها؟ كم نعاونك؟ كون تعاوني هاك اضرب انا من ثم. انا حاب نحبس الخدمة. حاب نحبس الخدمة هذه انا. روح سي. ها؟ سي ممكن تخدم. بس واش راح نخدم؟ ها؟ واش راح نخدم؟ plombier. ما عنديش ديبلوم. ما قريتش. électricien. électricien لازم تقرا. des stages تاع pâtisserie. stage تاع pâtisserie لازم تقرا. انا ما قريتش. عشان لازم تقرا، لازم تدير حاجة واحدة اخرى، لازم تدخل في كاش حرفه. انا حاب نسرق، حاب نقعد نسرق ونحبس الخدمة هذه. هادي روح بعيد يا اخو، ما بالي. ها؟ هادي تخدم في الحرام صافي. كيف الحرام؟ تخدم في الحرام، راك تسرق. وانا خير نسرق ولا نخدم هذه؟ تخدم هذه خير. هم يطيحوا لي الهضرة يقولوا لي يا زبال. ها؟ طيحوا لي الهضرة يقولوا لي زبال. هما يطيحوك الهضرة. ها. خلاص انت اخدم خدمتك وهما ربي يخلصهم. بس حام يسبوا فيه. معليش خليهم، ربي ليهم، ربي وكيلهم صح. انت وانت تطيح لي الهضرة ولا لا؟ انا normal، انت ماما شوف ماما احنا ماما الغالطين. ولا انتم الغالطين؟ بس حنا حاشاكم الزبالين، حنا نرموا الزبالة. كيف انتم الزبالين؟ انا هو اللي الزبله. على بالي بصح انت كنت نبزبله واش معناتها تنقي. نقي. انت هو النقاي. ها. انت حاجة مليحة ليك. سما هذوم كاع زبالين وانا نقاي. انا نقاي. انت اللي مليح فيهم. وي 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 دين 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 دين. merci bien. ارواح بحل. هذا مع الكاميرا. caméra cachée. مليحة معليش. نعمه التربية بابا. ربي يخليه، اعطاني des conseils ما شاء الله. يعطيك صح. واسمك؟ مهدي. قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم. صح. نعمه التربية. هذه عقلية ديزاد. لو كان يخطبك عامل نظافة تقبلي ولا لا؟ bien sûr، اذا كنت bien sûr ما نكرش العشرة، اذا كانت عشرة بيناتنا bien sûr، اذا كان يحبني ونتعاونوا ما بيناتنا ونديروا دار، وعلاش لا لا. لو كان يجيك عامل نظافة يخطبك في بنتك تمدها له ولا لا؟ كما يقولوا واحد نمدلو واحد يكون عنده حسن الخلق، الاخلاق يعني تاعو حسنه، ويكون انسان طيب كما يقولوا. نقبل. وعلى؟ لأنها مهنة شريفة و normal، المهم يخدم. يما لو كان يجيك عامل نظافة يخطب بنتك تمديها له ولا لا؟ يكون راجل خدام، رجال سيدهم، يكون راجل راجل، ماشي بمعنى الكلمه، راجل يجيني راجل خدام جيب شهريته، بصح عنده الحرارة تاع. Non. وعلى؟ Parce que انا ما نروحش، genre ما je peux pas، نحب le mode de vie ديالي كيما يكون في دارنا، نكمل مع mon mari. نعطيها له، هذاك هو الزوالي اللي يرفد بنتي، اللي يرفد بنتي هذاك هو اللي نعطيها له. كون يجيني واحد مرفه ما نعطيهالوش، parce que يخليها في الاخر يخليها، بصح الزوالي ما يخليهاش. نعطيها له انا، الزوالي نعطيها له. و vive l'Algérie و vive les jeunes تاعنا. Je sais pas، اللي ما نعرفوش، ça dépend، il faut qu'on se connaisse. إذا نحبوه بالك، mais il faut qu'on soit du même niveau، que ce soit intellectuel ولا académique، donc c'est pas ماشي غير الخدمة. الله يبارك. وانت يما تمديها ولا لا؟ لا؟ هي الكلمة الاخرى تولي ليهم. سما هي القرار تاعها، خاطرك حياتها الخاصه. ماشي كيما حنا والدين. وانت؟ عندك يكذبوا عليك. الحاجة الاولى واش يشوفوه؟ مسكين يحقروه الزبال، ça c'est certain، واحدة ما تديه. ايه، pourquoi pas، نشوف، والله ما على بالي. C'est un noble métier، c'est un noble. هنا يحشموا يحشموا، un boueur c'est un métier comme un autre. نقبل. وعلى؟ نقبل هكذاك، علاش ما عنديش. نقبل صح ولا هكا تاع؟